السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في tutorial جديد من لغة PHP على قناة Développeur Full Stack. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا tutorial جديد، tutorial مهم بزاف، اللي هما الدوال الشرطية، اي les conditions. كيفاش كنديروا les conditions في لغة PHP؟ بالنسبة les conditions فهما مهمين بزاف بزاف، يعني في لغات البرمجة، ماشي غير PHP. كنحتاجوهم في les formulaires بزاف، يعني كنديروا ال validation ديال ال formulaire بواحد les conditions لهذاك ال client اللي غادي يدخل يعمر الاستمارة ديالو. اذا تبعوا معايا هاد la vidéo مزيان باش تفهموا هاد les conditions، حيت مهمين بزاف، غنخدموا بهم في طيلة هاد الدوره. اذا باش بلا ما نطول عليكم ندخلوا في la vidéo ديالنا. اولا غادي نعطيكم ال syntaxe ديال les conditions، كيفاش كنديروا ليهم. ال syntaxe يعني سهلة جدا. انا غندير هنايا ال syntaxe، يعني غادي ندير كيفاش بعدا اولا الهيكله ديال هاد les conditions كيفاش كيمشيو. اذا غادي ندير هنايا، كنديرو if، وفي وسط هاد ال if هادي كنديرو condition. voilà ال condition ديالنا اللي بغينا. هنايا تنديرو l'accolade بحال هكا، كنجيو هنايا وكنحطو الكود ديالنا اللي بغينا، يعني نديرو فيه هاد ال condition هادي. هنايا تنديرو الكود ديالنا. في الحال فاش كتكون عندنا يعني بزاف ديال les conditions كنديرو else if. else if كنديرو condition عاوتاني هنايا condition، voilà، وهنايا تنديرو الكود ديالنا. الكود ديالنا كنحطوه هنايا في وسط هاد ال condition. فاش كيكونوا عندي بزاف ديال ال conditions كنبقى غادي ب else if، يعني كنبقى غادي بها. في الاخير تندير else، يعني الشرط الاخير ديالي في هاد les conditions، وهنا تندير يعني le message ديالي. كندير هنا ال message ديالي الاخير اللي غادي يطلع لل client. اذا هذه هي la structure ديال ال condition، كيفاش كتمشي بهذه الطريقة هذه. ساهلين بزاف او ما كيحتاجوش شوية ديال التركيز. اذا نبداو على واحد ال exemple نديروه. غنديكلاري مثلا واحد la variable هنايا âge. هاد ال âge هذا كيساوي 18، يعني انا عندي هنا واحد l'âge عطيتو 18. غادي ندير ليه ال condition ديالي if، الا كان l'âge مثلا صغر من 18، يعني strictement يعني صغر من 18، هنايا غادي ندير عشان نقول ليه écho، طلع ليه هاد le message. غنقول ليه طلع ليه مثلا entrez voilà âge يكون كبر من 18، voilà. else if، else if يعني الشرط الاخر، else if الا كان l'âge هنايا supérieur 18، يعني كبر من 18، بغيتك تطلع ليه écho bonjour، voilà bonjour، voilà. هاي الشرط الاخير ديالي في هذه الحالة هذه. بغيت الشرط الاخير يطلع ليه else، يعني في حاله ديال l'égalité بغيت يطلع ليه écho page introuvable، page introuvable، voilà هي هذه. اذا كيفاش كتمشي هاد العملية هذه؟ دابا انا عندي واحد ال variable عطيتو l'âge ديالو، يعني في l'âge دخلت 18. في الحالة فاش غادي يسيزي client صغر من 18 غيقول لي entrez l'âge يكون كبر من 18. يعني هنا في هاد الشرط هذا كيدخل هنايا، الا كان فعلا كبر من 18، الا كان فعلا عفوا صغر من 18، كيطلع ليه هاد le message. الا ما لقاش كيدوز للشرط الاخر اللي هو else if. الا كان l'âge فعلا كبر من 18 كيطلع ليه bonjour، ولا ما لقاش عاوتاني في هاد ال condition هادي كيدوز ال condition الاخيرة اللي هي هادي. في الحالة ديال l'égalité غادي يطلع ليه page introuvable، يعني انا بغيت يطلع bonjour خص يكون l'âge يكون كبر من 18. اذا نمشيو دابا لل browser ونشوفوا هاد الامور اللي درنا اشنو غيطلع لينا. هاد les conditions اللي درنا، نديرو هنايا actualiser. voilà، طلع ليا page introuvable، يعني هنايا لقى l'égalité في l'âge، لقى هنا l'égalité، بالتالي طلع ليا page introuvable. الحالة فاش غادي ندير l'âge، يعني نحولو 19 بحال هكا، الا جيت ال browser ودرت actualiser، هنا غادي يطلع bonjour. غيطلع bonjour حيت غادي يدخل لهاد ال condition وغادي يلقاه فعلا ان l'âge راه كبر من 18. وفي الحالة الا درت مثلا l'âge مثلا صغر من 18، في هذه الحالة هذه باينة غادي يقول ليه entrez âge يكون كبر من 18. كيف ما تتشوفوا، يعني دخل واحد l'âge يكون كبر من 18 باش يطلع لك هاد bonjour وتمشي للصفحه وتمشي l'accueil مثلا. اذا هادو هما les conditions، يعني ساهلين، ما تدوخوا فيهم ما والو، شي حاجة سهلة بزاف. حتى لهنا كيسالي هاد la vidéo هذا. نتمنى تكون يعني وصلت المعلومة مزيان. عاودوا هاد الشيء هذا باش تشدوا مزيان. ان شاء الله في فيديو الجاي غادي نشوفوا les opérateurs logiques اللي غندخلوهم في وسط من هاد les conditions. حتى لهنا تيسالي هاد la vidéo. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه، ما تنساوش كذلك تخليو التعاليق ديالكم سواء في القناة او عبر الصفحه، ما تنساوش ديروا j'aime الفيديو وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.